حياكم الله يا اخوان، والله يعطيكم الصحة والعافية، وحلقة جديدة مع التحف والنوادر من دكان الطيبين. طبعا اليوم جايب لكم راديو غني عن التعريف. هذا الراديو انتشر بشكل واسع في الشرق الاوسط يا اخواني. كانت البيوت عندنا في الماضي لا تخلو منه، وطبعا شوابنا الله يحفظهم ويطول في اعمارهم سموه راديو ابو اريل علاق، نسبة إلى هذا الأريل المميز فيه يا أخواني. طبعا هذا الراديو انتشر عندنا من تقريبا نهاية السبعينات إلى منتصف الثمانينات. راديو جدا جميل ومميز. طبعا كانوا يوم يشترونه في الماضي أي معاه سماعة، شوفوا هالخلفية مالته تكون فيها نفس المعاقم يعني، بس طبعا هذا شوية حالته والله انها. لكن في موجات في تقريبا اللي هي الام دبليو، الميديوم ويف والشورت ويف 1 و 2 و 3. طبعا بنجرب الراديو الحين وبنشوف. يا سلام يا سلام على الصوت اللي يرد الروح. طبعا الارسال عندنا هنا ضعيف، فاتوقع انه يقبل عندنا بس اللي هي الموجة هذه. اسمع راديو مميز يا اخواني، في نظام تبى تعلي او تبى تقصر. راديو جدا مميز وانتشر عندنا في الماضي بشكل ما تتصورون يا اخواني. طبعا بعيد عن الاستديو والتصوير وكذا بيكون الصوت اوضح عن شيء يعني. اتمنى ينال اعجابكم الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. شكرا لكم يا اخواني.